مساء الخير، مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم في القناه شيف نبيله تيزاد. اليوم جبت لكم وصفه تاع بولي غوتي مع روز. نبداو بلي زانغريديون. عندنا هنايا بولي كومبلي، عندنا هنايا ثوم، عندنا البور، موطارد، ملح، وهنايا عندي لو تان، عندي شويه سيترون، وعندي الرند، وعندي شويه حشيش بيرسيل، وعندي هذه كاردامون. بعد نوريكم وين نديروها. وهنايا عندنا لونيون، زوج حبيبات تاع البصل ولي كاروت. دونك نبداو مارينيو البولي تاعنا. نديرو لا ماريناد للبولي. بسم الله. نديرو شويه لا موطارد وثوم، ناخدو شويه ثوم، شويه خرص، نسيت ما قلت لكمش لي زيبيس عندنا فلفل الاحمر هذا، بابريكا، عندنا لو كوري يمشي بيان مع البولي، وعندنا كزبر. دونك ندير شويه لي زيبيس. ندير ان كويير كافي تاع بابريكا. هنايا عندنا ان كويير كافي تاع كوري، وعندنا شويه كزبر. فوالا. الملح باش نقول لكم انا نحب البولي لا فيوند بلونشون جينيرال نديرها الملح على لافونس، علاه باش تشرب ويجي البولي تاعك بنين. سي بور سا ما درتش دوكا، درتو كي غسلتو. ميم لا ماريناد هذه باش نفهم لكم، سينو نديرها على لافونس او موان 2 اور، نخليه يقعد ماريني. واش نزيدو هنايا شويه تاع البور، شويه باش ماشي بزاف هكذا. نزيدو شويه تاع من الفوق، شويه برك، شويه زيت، شويه. فوالا درنا كاع هنايا لي زيبيس مع لا موطارد مع لو بور، وتبداي ديري له هكذا. دخلي كاع هادوك لي زيبيس في البولي هكذا. وانتيا كي يكون عندك الوقت في الدار ماذا بك ديريه ساعه ساعتين من قبل، تخليه في الفريجيدير حتى الدقيقه هذيك وين تروحي طيبيه. شوفي ديريو كاع هكذا، فوالا، ديري للداخل هكذايا. خلاص دوك انا درنا له كاع لي زيبيس هادو، جي ماريني بيان لو بولي تاعي. دوك نرفدو شويه تاع الثان، شويه تاع الرند، ونديروهم داخل. شاطر شويه بالماء، هنايا نشعلو لا كوكوط باش تسخن. انا باش تديري البولي تاعك هنايا لازم لا كوكوط تاعك تكون سخونه، ما ديريش بارد في بارد. فوالا. هنايا نرفدو شويه. بون بعد ما سخنت لا كوكوط نديرو شويه الزيت، شويه خاطر البولي فيه الكرا يطلق الكرا، نديرو شويه برك، نزيدو شويه تاع الكرا، شويه برك ماشي بزاف، شويه. نديرو شويه بصل، شويه هذا البصل اللي قعدت نسحقوه كنديرو الروز. نحطوه شويه، فوالا. نرفدو البولي نديروه لداخل. فوالا انا درنا البولي تاعنا يتقلى، فوالا يتقلى
بالعقل. اهو نزيدوا له حبه هذيك تاع زعوديه تمشي مع البوكي كارني هذه. اهو فوالا نحاولوا نقلبوه غير بالعقل، نبداو بالسات ونقلبوه غير بالعقل. لازم يتقلى جميع لي كوتي تاعو. فوالا هكذا نوريكم. ها بدا يتقلى. انايا عندي جو بريفير نديرو هكذايا ميو كيما ديريه ديريكت في الفوغ وتخليه يدور. لا هكذا كيجيك ناشف، بصح كي ديري هاد الطريقه البولي تاعك يجيك بنين اون بليس داخل يكون فيه لو جو هذاك، ما يجيش ناشف، يجيك خير من هذاك البولي اللي تجيبيه اللي تشري من برا. نخليه يتقلى ولدو داخل. ومن بعد واش نديرو نقصوا لو فو تاعك، نقصيلو بيان، خليه هكذايا ونغلقوا لا كوكوط. صح ابتي فو، لازم ابتي فو. انا دوكا نغلق لا كوكوط تاعي ونديرها في الفو الصغير كاع اللي عندي باش تكون النار خفيفه، يطيب غير بالعقل. فوالا نديرو هنايا خاطر الفو تاع هذا اللي صغير. نطفي هذا وخليه ما تخافيش ما يتلصقلكش وما يتحركش، خليه يتطرقلو قيس 45 مينوت اللي تخليه هكذايا. فوالا نخليوه هنايا. دوك نروحو نطيبو لا غارنيتور اللي نديرو اللي نقدمو بها البولي. فوالا نديرو الماء تسخن. توجور انا نانسيستي كي تروحي تقلي لازم لا كوكوط تاعك ولا المقله تاعك لازم تكون سخونه، ما ديروش بارد في بارد. نوجدو شويه زيت وشويه تاع البر. كي ديري البر ما ديريش تكون لا بوال تاعك ولا كشافسه اللي طيبي فيها تكون سخونه، ما ديريش ديريكت لو بر سينو يتحرق لك. ديري شويه زيت من بعد زيدي لو بور هكذايا ما يتحرقلكش. نسباتو هاي لا مامي تاعنا بدات تسخن. نرفدو هذاك البصل اللي قعد لنا. شوفي كي نديرو البصل لازم يدير الصوت هذايا ونخليوه. ولا تحبوا البصل تزيدوا لا كونتيتي زيدوا كيما تحبوا. انا نحب ندير هكذايا. فوالا نخليوه يتقلى. فوالا درنا داك البصل تقلى. دوك نزيدوا له الرز كيفاش نديرو انايا. انا الرز تاعي لازم يتغسل، تنحالو كاع هذاك الماء يجي بيض، لازم الماء كي تغسليه حتى يولي ترونسبارون وتخليه ينشف. شوفي هاو نشف باش كي نديرو يتقلى ونطيبوه ما يجيناش معجن. فوالا دونك نديرو هذايا يتقلى. نديرو هكا فوالا ونحمصوه بيان. لازم يبدا يولي ماشي مارون يولي بلون، يبدل لا كولور تاعو، ما يبقاش هكذا، يتقلى بيان. نخليوه يقلى هاهو. وكي يدير لازم ديري تقيسي. كيفاش نقيس انايا؟ انا كيما دوكا درت زوج تاع لي فير هادو كيما تحبي نتيا. تقدري ديري قليل نص، تقدري ديري بلوس، سا ديبوش عندك من غاشي في الدار. انا ندير هكذايا. دوك درت زوج تاع هادو. كيفاش نديرو لي ميزور؟ كي ديري واحد كيما هكا ديري دو ادمي تاع لا صوص. فوالا دوك انايا درت زوج صافي يطيحوا لي 5 فيغ تاع الفون دو فولاي ولا تاع الماء.
نخليوه لازم يتقلى، لازم يجي كل حبه تروح وحدها، ما يجيش لاصق هكذايا. فوالا بعد ما قليناه شوفي كيفاش ولا، تكون يولي شويه مارو، كاين يكون بلون ترونسبار. فوالا شوفوا ها هكذايا. نديروا له ان بوكي غارني فيه التا اولوري، ونزيدو نديروا له دو غوستاي هكذا لايب شوميزي بلا ما تنحيلو القشور، ونزيدو نديروا لهم هاد الحبه تاع كاردامون، ونزيد ندير لهم شويه تاع الكوري، شويه برك هاهو، ان بو دو سال، ما نديروش بزاف باسكو البولي دالالو الملح. فوالا دوك نزيدو له نديرو له الماء. قلت لكم بلي شاك فيغ ب2 فيغ ادمي، انا هنايا عندي 3 لازم يخرجوا لي 5، درت هنايا 2 فيغ تاع 3 فيغ تاع الماء، و2 فيغ هذوك الاخرين نزيدهم لو جو تاع البولي باش يجي بنين، يكون فيه البنه تاع البولي. فوالا نمرقوا لوري تاعنا، هاهو نخليه يطيب ابتي فو. دوك البولي هذاك ابري 45 مينوت هاو طاب، شوفوا طاب في لا كوكوط، شوفوا شحال طلق تاع الجو، كاين فيه بزاف. هاد الجو دوك ما نرميوهش، نديروه لوري تاعنا، هادوك لي دو فيغ اللي خصونا باش يكمل لوري تاعنا يطيب. هو الروز هاو كيفاش يخرج. فوالا ها دوك نحي كاع البوكي كاع تاعي هدايا، نحي نرميه التان هذاك مع لوريي، ونزيد له دو فيغ اللي قعدوا لي من لو جو تاع البولي، ونزيد نخليه يكمل الطياب تاعو ابتي فو بيان سور. فوالا شوفوا كيفاش يجي مفتت كاع، ها كل حبه وحدها. ها والبولي دوك نديرو البولي نشالو الفوغ تاعنا ا 200 دوغري، نديرو البولي في المول اللي يمشي في الفوغ، نديرو البولي تاعنا هنايا ونديرو في الفور، ونخليوه ان كاردور 20 مينوت، سا ديبو الفور تاعك، الحراره تاع الفور تاعك، ولا عندك الفور تاعك بيان ان كاردور يولي دوري، ولا ناقص شويه لا تمبيراتور لازم تزيدي تستناي ابري 20 مينوت، نورمالمون 20 مينوت سي بون يولي دوري كامل. فوالا تاع لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، هاو البولي وجد او بيان دوري، شوف يبان شغل. فوالا ها هنايا شوف ضرفت شويه من لا كويس. فوالا البولي ها يجي بنين ويجي خفيف. فوالا ها هنايا درت الدغيساج تاع البولي تاع لا كويس، درت هنايا شويه رز، هذاك الرز كيفاش خرج ويجي بنين. ها هو زدت هنايا فلفل مشوي مع شويه طوماطيش، ودرت لي كاروت فيشي مع لي فريت كيما تحبي، الدغيساج ولا لا غارنيتور واش تحبي ديري معاه ديري. شكرا لكم على المتابعه، ميرسي افو، ابوني لاشين تاعي، خلوني لي كومونتير، وباي باي ان شاء الله على لا بروشين فيديو ان شاء الله.